لا فامي، نتمنى تكونوا كاملين مزيانين بصحه جيده على خير وبخير. نتمنى تكونوا توحشتوني حيت انا توحشتكم وعرفت راسي غبرت عليكم. كيف عارفين انا دم ولحم، وهاد لا بيريود هادي سي دخلت عليا زعما جاتني صعيبه، وحتى انا وليت دخلت في هذيك الطاقه السلبيه وما بغيتش ندخلكم معايا. قلت حتى نولي نرجع الطاقه ديالي والايجابيات ديالي وعاد نرجع لكم. ودابا مع الحمد لله لا ديسيزيون اللي خرجت جديده تاع نهار الخميس ان شاء الله كاملين غادي لي زون اللي راهم نهضروا عليهم غادي يتحلوا والرباط بيناتهم. دونك رجعت لي القوه ورجعت لي الطاقه ورجعت لي راحه البال، وقلت علاش لا اللي نجي ونصور لكم في فيديو منها ندردش معكم ومنها نرجع لكم. دونك هذا النهار الحد، وفيك اللي تيقول الحد تيقول لي سوان، تيقول الراحه، تيقول نستعدوا لسيمانه جديده. و بيسكو الحد انا عندي لا روتين ديالي لي ماسك ولي سوان سورتو سوان فيزاج. قلت علاش لا اللي ما شاركش معكم هاد لا روتين ديالي و ان ميم طون شارك معكم لي برودوي اللي كندير. دونك قبل ما نبداو نتمنى تهبطوا لتحت ديروا ان بوس لايك دي كومونتير، واللي مازال ما اشترك يشترك. ومرحبا بك معايا في القناه، واللي ديجا عندي في القناه كنقول لكم توحشتكم. قبل ما نبداو بغيت نقول لكم هاد لا فيديو اني با سبونسوريزي، يعني هاد لي برودوي اللي نشارك معكم ماشي سبونسوريزي، ولكن على التجربه ديالي معاهم وعلى المده وانا كنجرب فيهم باش جايه نهضر لكم عليهم. اول حاجه كنبدا بها سكين كير روتين ديالي لو فامو غارنيer. C'est quelque chose que j'adore. Garnier Skin Active à base de charbon. هذا عندي معاه قصه. en fait اللي قبل من عندي معاه قصه. avant كان يلاه كيبانوا هاد لي ماسك هادو في الجيناج ديالي، كنت مازال تنقرا شكون اللي تبنيني بهم. باردون ماما، جاتي ماما. ماما elle adore شي حاجه سميتها لي ماسك، شي حاجه بتات هي كتعكز انها ديرهم في وجهها. دوكو elle adore تشوفني انا وختي كنديروا هاد لي ماسك ولي سوان. صافي ما كناش كنديوها على هضرتها بزاف، ما كناش كنديوها في لي سوان فيزاج سوان شوفو تو. مي سينا كانت بلاتنا بماسك غارني بلان اباز دارجيل، كان اباز دارجيل. كان واعر فريمون كيبين لو شانجمون، وفي ديك الحبيبات الصغيورين فريمون كان كيبين لو شانجمون. سيتي تري رار باش كنا كنديروهم كوم ماسك، كنا كنديروهم جيل نيتوايون اي تو، يعني بحال اللي كنغسلوا بهم ابوبري جور ان جور لا بارفو كنساو. المهم غير كنديروه كيبان لنا الفرق. مي جوست ابري ولاو كيبانوا دوطخ ماسك، وليت كنخليه هو وكنتبع دوطخ ماسك اس دو فوار اي تو اي تو. ولكن منين بان هذا اباز دو شابون؟ دابا سي لا troisième année وانا كنستعملو سكسيسيفمون. ولا بد الا ما استعملتوش نستعملو اون فوا بار سيمين. اون فوا بار سيمين عندي سي لو مينيموم. فريمون نتوما غادي جو بونس غادي تبان لكم الفرق دابا بلا حتى شي حاجه، ومن بعد ما نديرو غادي يبان لكم اوتوماتيكمون. جو بونس غادي يبان لكم الفرق. اسبيرون بيان باش يبان في الكاميرا باسكو ان رياليتي فريمون تيبان. دونك جيسبر بيان يكون يعجبكم. هذا انا نولي نبين لكم غارنيer سكين كير بيور اكتيف شاربون. عنده 3 زعما 3 اوبسيون يمكن لكم ديروه. يا اما نيتوايون لابليكي كوتيديانمون، يعني تستعملوه كل نهار تنيطوايو به وجهكم، ولا الاكسفوليون يعني باش يمكن لكم تبقاو تماسيوه باسكو فيه واحد الحبيبات صغيورين زوينين تماسيوه. سينا ماسك انا هي اللي كنستعملو ماسك. ايماجين كنديرو بين ما هو كيحبس كنبقى نحس بحال لي بوين نوار كيطلعوا فريمون. لي بوين نوار تيطلعوا تبقى تحس ديك الحبيبه ديال لي بوين نوار طالعين. وهاد جربوه وهاد ردوا عليا وتقولوا صدقات. دونك نبداو ليطاب. je pense c'est là وبرد. في البرد كيجي شويه صعيب، مي في الصيف انا مور.
Bien sûr, شعري راه ديجا داير له ان بان دويل. سي بور سا يبانلكم جو بونس يبانلكم ديجا بحال الماسك داير له ان بان دويل. الا بغيتو حتى لا بروشين فوا ندير لكم شنو كندير لي سوان اللي كندير لشعري لي زويل اللي كندير بيان سور افيك ان تري غران بليزير. خليو هادي في لي كومونتير وماذا بيا غنحققها لكم. اي فوالا غنخليوه لمده نورمالمون هو 10 مينوت حتى 15 مينوت. نخلي واحد 20 30 كنمشي نرتاح مزيان. كل ما خديته كل ما كنحس بلا ساتيسفاكسيون. دونك نرجع لكم ابري كاع واحد 20 مينوت وانا معكم دو ريتور فيغ فو. هاني رجعت حيدت الماسك ديالي الاول ديال غارنيي و جيسبر بيان يكون بالكم الفرق باسكو فريمون ديجا باين لي الفرق. جو سي با واش تيقوني ولا ما تيقونيش مي لي بوين نوار كاملين تحيدوا فريمون تحيدوا لي كاملين اللي كيكونوا عندي هنايا اللي كيكونوا هنايا. انا عندي ماشي في جميع البلايص كيكونوا عندي هنا وهنا اليوم. دابا انا اللي حاسه بهم حاسه لي بوين نوار ديالي تحيد. دونك جيسبر بيان نتوما تجربوه وهتردوا عليا الخبر وخليو لي لي كومونتير. اللي جرب يخلي لي كومونتير واللي ديجا مجربو يخلي لي لا فيديو ديالو حتى هو في الكومونتير. دونك ندوزو الماسك ديالي الثاني. هادو سي ان انسامبل دو 3 ماسك غادي نوريهم لكم. صافي دابا ان موا باش تنجربهم افون جو فوزي دوطر ماسك من بعد نقول لكم عليهم. مي هاد الخطره هادي صافي ان موا باش نجربهم وفريمون واعرين. خديت لي مينياتور ديالهم باش نجرب ونشوف او ديبي وعاد من بعد الا كانوا عجبوني ناخذ الكبار ديالهم. هادو ديال لوكس هادو فريمون دي بيبيت. هادو دي بيبيت ديال لي ماسك كيحمقوا زوينين. كتحس بلابول ديالك حتى هي نقيه وفريش ولومينوز. سورتو هذا كيعطي واحد لومينوزيتي واعره. اول حاجه غادي نبدا بها سولوي لا اباز دارجيل فيه واحد الريحه كتحمق. سيرت il est tout petit vraiment tout petit الا شتيو ولكن هذه خامس خطره اللي غادي ندير بهم اون فوا باغ سيمين كنديرهم. ما تيبقاوش بزاف 2 مينوت انا كنخليهم 10 مينوت. دائما كنزيد شويه كيعجبني نرتاح وانا دايره شي حاجه. دونك غادي نبداو هذا هو الاول اباز دارجيل ماسك بوريفيان ليسون. نتوما هادي لا ديرنيير فوا جو بونس غير شويه جو بونس هاد الخطره غادي تسال. دونك جو سوي سور اي سيرتين كو هادي نشريهم ا نوفو. غنشري دابا الكبار ديالهم فريمون دي بيبيت. واعر والريحه ديالو كتحمق. دونك نقص واحد 10 مينوت ونرجع لكم دو ريتور فيغ فو. رجعت لكم حيت الماسك الثاني جو بونس باين لي في ديالهم. انا جو سي با واش تبان لكم بزاف في الكاميرا مي فريمون كيبان لي في اوتوماتيكمون ابري سورتو ابري سولوي دو غارنيي. دونك دابا غادي ندوز للثاني اللي هو انستا ماسك ديتوكسيفيان كيعطي ليكلا حتى هو اباز دو شاربون اللي كتحمق. فوالا هادي سي لا 5e فوا تا هو غادي ندير اي جو بونس هيزيد يبقى لي مي بون انا جو في اسيي دو فوار واش زيد يعطيني ولا ما يعطينيش. ان توكا الاخر ساليتو حتى هو كيبقى 2 مينوت. لا يسالي دابا جادور ان فري امور. تيخليو لك لابو فريمون فريش دوز بها لا سيمين كامله واعر. هادشي نونبيش با دورون لا سيمين ما كندير والو حتى نساليه وغنوريكم دورون لا سيمين شنو كندير. جي ان تريتمون وهو اللي كتبعوه en même temps نقول لكم ليش كيصلح. J'ai reçu واحد المريضات et de retour juste après.
انا رجعت حيدت الماسك ودابا جيت بور لا ديرنيير ايتاب ديال لي تريو celui-ci غادي ندير هذا فوالا لا تيكستور ديالو دايره كوم سي ان جيل فيه واحد الحبيبات صغيورين جادور فيه ريحه الورد فريمون جادور هذا راه قال مازال فيه نقدر ندير منه اون اوتر فوا لا سيزيام فوا نقدر ندير منه لا سيزيام فوا هذا كنخليه ساعه واحد 2 حتى 3 مينوت و ان ميم طون انا نحرك الماسي ديك الحبيبات كنحس بهم بحال كيحكوا لي لابو ديالي كيعجبني و ان ميم طون سا ابيز ديال لابو سينو جوست ابري ما هنديرو غادي ندخل ندوش ومن بعد غادي نرجع باش نوريكم شنو كندير اخر حاجه باش كنرتاح اوكي دونك ندير الماسك ديالنا هذا مازال عندي فيه كيما قلت لكم ان ميم طون كنبقى نمسي كذا جادور هلكت الشعر كندير حتى الشنيهات ديالي باسكو دير بحال فيه بحال حبيبات ديال السكر اونتر الدوش و جوست ابري غنرجع لكم دو رetour vers vous enfin درت التحميمه ديالي خليت الطاقه السلبيه كامله وخرجت بالطاقه الايجابيه ديال الخبر ديال نهار الخميس ان شاء الله une nouvelle vie ان شاء الله اسبيرون بيان نرجعوا للحياه ديالنا كما كنا ونستعانوا من الاخطاء اللي كنا كنديروهم اسبيرون بيان سينو جيت نقول لكم شنو كندير ابري ما دوش بيتيت غادي تقولوا كونكم بان راني كندير بزاف ديال الماسك باغ كونطخ انا جايه نقول لكم كو انا ما كنستعملش لي ماسك دوران توت لا سيمين دوكو كنخصص لحد جميع انواع لي ماسك اللي كيعجبوني واللي كنرتاح فيهم واللي كنلقى ليهم الوقت دونك دابا ابري ما دوش كندير هادو فريمون هادوك دي بيبيت وهادوك بلوس كو دي بيبيت شي حاجه فوق دي بيبيت كيخليو لي الوجه فريمون زين ولا بيتيت حيت انا كنديرهم كنرتاح بهم وكنحس دوران لا سيمين كامله عندي انك لا فوجي دونك كل مره شنو كنختار لا سيمين ديالي كنت درت ديال الرمان دوكو دابا اختاريت ديال لا كامومي بلوس كو ادغاتي وحتى ديك لي سيروم ديالو كنحس به تيدخل مع البشره وتيحمي لي لي بور ديالي وكلشي دونك قبل ما نديرو جيت باش نقول لكم على ديرماتو ديالي تريتمون اللي عطاني بالنسبه لابو غراس جو سي با كل ديرماتو شنو تيعطي كل بو وشنو كيصلح ليها باغ كونطخ انا هاد الديرماتو هادي اللي كنمشي عندها سي لا بروميير ديرماتو اللي عطاتني ان تريتمون دان موا وانا ولفتو بقيت كل موا كناخذو ان تريتمون ديال ان موا واللي ما كنجي نكمل الشهر حتى تيبان لي فريمون لي في ديالو دونك لي برودوي اللي كانت عطاتني نتاع سيت مارك لا ايزيس فارما فوالا ايزيس فارما جو سي با واش تقولكم فوالا عطياني تريتمون بيان سور لو جيل نيتوايون عندي غران فورما هادي بيتيت فورما دو فواياج بالليل كان مره كندير هاد الكا كونسونطري وهاد الكا كونسونطري كيعجبني اكثر من لو سيروم سينو بالصباح عندي سولوي لا فيه اس بي اف بلس 50 فريمون واعر وكيعطي ان اكلا يعني حتى الا ما بغيتش ندير ليكران يمكن نديرو باغ كونطخ انا كنزيد ليكران معاه دونك نديرو الماسك دابا وقبل ما ندير الماسك ديالي تنقول لكم تهلا في راسكم و على فيديو بروشين